أهلا وسهلا فيكم وشرفتوني. رزق الله معي من القبيت. كنت موظف، طلعنا من الوظيفة، ومن الأساس أنا بحب الحيوانات، بحب الطيور. فقبل ما أطلع كان عندي شوية طيور وحيوانات، حبيت أوسع وكتر. فجينا على المنطقة لهون، هاي المنطقة خارج هيك لأنها خارج منطقة جبلية بعيدة عن الناس، ما حدا بينزعج منا ولا بنزعج حدا. طيب رح اعمل لك ريزوميه سريعه عن الزو. عنا هون اول شيء المعزيات، وهيدي بيلا هون، وعنا هون حدنا بط ووز. بعدين لجوا في عنا العصافير، فوق عنا 15 نوع دجاج، بيناتهم في فازونات. عندنا هيك في الغزلان، وعلى الجنب على الاخر في القنافذ والارانب. كيف بتنقي حيواناتك؟ بحب أول شي أجيب كل شي غريب والناس ما أنا شايفته. مثلا الغنم اللي عندي اسمه نجدة، منه غنم بلدي. الدجاج 13 نوع من الدجاج الغريب ما في منه ابدا. يعني الدجاج بلدي اللي بنشوفه وين ما كان وتبع المزارع ما بجيبه لانه وين ما كان فيه. سالوني ليش ما بجيب حصان؟ قلت لهم الحصان كل ضيعه فيه اكثر من حصان والناس شايفته. بعد بيجوا لعندي هون بيستغربوا انه كل شيء ما انا شايفين مثله. هيدي الغنمه، هيدي بيت امي وربيتها على الببروني. بضل كيف ما كان بضل ماشي وراي واللي يحقني صار ابدا. كيف ما بروح بتلحقني بتمشي معي. النجدة بي بي بيميزوا يعني بيفكروه معزة، يعني غير نوع. وبعدين من وراء الولية ليكلية وباللية في دنب. ركس. أنا الفكرة ما بعرف كيف بلشت، لأن من الأساس محل بشوف حيوان فيني أجيبه كنت جيبه. يعني على طول عندي على أيام اللي كنت تلميذ بعدني كان عندي أرانب وحمام وجيج، وأكيد في بسينات بكل بيت تقريبا بيربي بسين. وصرت كنت حد البيت، بس صار عندي بيت لإلي أنا، كنت أول شيء عند أهلي، بس صرت عندي أنا المساحة صغيرة. صرت جيب أنواع الدجاج اللي ما بشوف منهم. جبت طاووس، أرانب، عملت قفصين حتى فين تشكيلة عصافير حلوة كتير. بس بين البيوت لقيت حالي مزعج، يعني بين البيوت وعالم وشي هيك. قلت لازم وبدي كبر مزرعة مشان بس اطلع من الوظيفة يكون عندي مزرعة كبيرة يضيع كل نهاري فيها. ما كنت قصد ابدا انه تكون مزرعة تتجي الناس تتفرج وهيك. ناس صرت اعرفهم على الفيسبوك ويحطوا لي صور واخبار هيك، وصرت وسع. مثلا عملت اول شيء للدجاج 13 هيك بشوف قديش من الدجاج. اجوني غزلين هديه من عند الله يوفقه عصام فارس، عملت لهم محل. اجوني فيزونات زدت لهم محل. اجاني حبش زد لهم. ارانب، كل ما يجيني شيء يزيد. في عندي بتشوف كمان في صخره لقيتها حلوه كتير، فكرت فيش لازم في عملتها بشكل شلال. وحدها عملت نفيرة كمان يعني. حطيت سمك بالشلال، صرت البسينات لقطون لانه واطي ويوصلوا. قمت لغايه السمكات صرتن بس بالنفيرة. في عندي 5 اقفاص. هون اسمه رماج، بفتح لك شوف من جوا. ثاني وينه لكن نطلع منه اصفر واسود، عم يتنقل هلا. ايه، وفي هذا الاسود كثير. هيدول الثلاث الصورة بالصيف لون وبالشتي لون، بغير لونهم. يعني مثلا الاصفر ما بيضل منه لا اصفر ولا اسود، بصيروا ثلاثتهم كثير قراب لانتهت الدورة. ومعهم هدول العصافير اسمهم عصافير الجنة. بيجي جسمها ريشة هيك وعند رقبتها مقلوبة لفوق، سموه لي نمساوي، ضربنا عليه طلع اسمه كابيشون. عشان هيك في كثير حيوانات طيور عندي اياها، يعني عايطينها اسم بس اكيد ما هذا هو اسمها الحقيقي. اثنين الكبار، هالاثنين الكبار، هيدا هون بيسموه كروان، بس اسمه الحقيقي هو كوكوتيل وتر استرالي، ومعهم كنارات.
بنعرف كلنا بلبنان في دجاج، وهي هي بس يكون في 13 نوع دجاج، كل واحد شكله شي، كل واحد لونه شي، واحد مع ريش واحد بلا ريش. بينسين بيعوا القرون، كل سنة بينسين بيطلع على القرن. هلا في عليه جلد بس يكتمل على الآخر بيصير هو يفركه يقبع الجلد بين العظم. والغزال ما نوع أليف ولا مثل، يعني لك عم طعمي بس حط ايدي عليه بيهرب. الذكر له القرن وبينسين بيعوا القرن. هلا اني بيطلع عليه جلد، هو اصلا بس يصير عمره سنتين بيطلع له قرن صغير، وكل سنه بيكبر قرنه عن سنه. يعني الجوين على طول بينسين. هذا براهما. اللي هون هذا سوسكس. افتح من هيك. لا هذه غير نوع عنهم. هلا هذا ديك هذه دجاجة، كان في واحد بيو بيضل بيروح على الخليج، جاب بيضتين اعطوني فقستهم وطلعوا دجاج وديك، بس ما بعرف شو اسمه. في شيء بيلفت النظر انه دائما الذكر احلى من الانثى، يعني بالطبيعه العاديه لا، دائما الانثى احلى. ليش؟ لانه هي الانثى هي بتنقي الذكر اللي بدها اياه، بعدين هو لازم يكون شكله احلى وهيك لافت النظر اكثر بكثير كرمال يجيبوا لعنده. اسمه ديمورفيزم سكسوال، مشان هيك بننتبه له عند الطاووس، بننتبه له عند الديك، قديش حلو الديك. ف معك حق، هيدا كثير حلو جاجل. أنا بوعى الصبح الساعة 5 ونص، وبنام حوالي الساعة 12، يعني عندي كل هالوقت هذا للمزرعة، وعلى طول يعني بشتغل على رواق، ماني مستعجل تخلص بوقت الوقت. فكل يوم تقريبا بغير لهم ميتهم، بحط لهم اكل، في شيء بده نظافه اكثر من شيء، استن جوطات مي لانه على الشمس على طول بتعمل كامخه بشيء، اوقات بايدي اوقات بجيب فرشيه بنظف لهم اياها. هذا بتلاقي انا يعني اساسا انه قبل ما اطلع من الوظيفه عملت حساب انه لازم كبر المزرعه مشان كل النهار اكون بالمزرعه، ما عندي وقت، يعني المزرعه طول مفتوحه، حتى كنت موجود او غير موجود، بس بنبسط تكون موجود تفهمهم كل نوع من الحيوان شو هو وشو. للسنة الماضية بقيت ما كنت اقبل اخذ من حدا شو ما كان يكون السبب، كثير يعرض ولا يقول له لا ميرسي اهلا وسهلا. بس هالغلا اللي الفاحش اللي صار عنا، يعني صراحة انه يا بدي سكر يا بدي اشحد بهالمعنى، بس ما حبيت سكر لانه كثير ناس عم تيجي وتنبسط. عملت صندوق، حطيت صندوق على المدخل وبستقبل الناس لحد الصندوق، بس بنصر على الصندوق فل مشان ما احرج حدا. ولاحظت كتار اشخاص بيجوا مواصلتهم بيحطوا شيء بالصندوق، بس يجيبوا اولادهم بيشوفوا قديش اولادهم انبسطوا مع الغزال ومع مع كل شيء، يعني بينبسطوا كثير كثير، بينبسطوا الاولاد هن راجعين بيرجعوا بيحطوا. هاي الصخرة موجودة من الأساس. مرة جايب شغيل لعندي كان عندي هون حيطان بدها عمار، حين معه المهدي وبيبرم، تركته خلص. شو يا والي؟ قال لي ليك كل هالصخرة عندك هون بنقبعه بنعمر فيهم. قلت له إذا ما قبعناهم
قال لي بدك كثير شباب، قلت له قد بدك؟ قال لي بدنا شاش مقلي، بنجيب 12 بس بحصل ما بشيل. اهلا وسهلا فيكم، انا وخيي وكذا شاب تاني بنساعد هون عمي وقت يكون في حاجه لشغل. ناطرينكم كلكم ومن كل الاعمار صغار وكبار. اهلا وسهلا. هيدا معمول بجوز، وهيدا حلو فواكه مع كاستر مع كريمة على الوجه، بس ما بعرف شو بيقولوا لها الأكلة. سلطه جبتكم. إن شاء الله. هلا